أعزائي المتابعين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أرحب بكم في هذه الحصة التي سنتناول فيها الإصلاح الديني في أوروبا خلال القرنين الخامس عشر والسادس عشر للميلاد. إذن بالنسبة لحركة الإصلاح الديني في أوروبا، فهي تبلورت معالمها الكبرى طبعا في القارة الأوروبية خلال القرنين الخامس عشر والسادس عشر للميلاد، بمعنى في بداية العصر الحديث. هذه الحركة تزعمها مجموعة من المصلحين الدينيين، وذلك ضد الكنيسة الكاثوليكية، وهو ما أدى إلى ميلاد مذهب جديد وهو المذهب البروتستانتي. على هذا الأساس يمكننا أن نطرح الأسئلة الآتية: أولا، ما هي قيم الإصلاح الديني وأهدافه؟ ثم ما هي دوافعه وأسبابه؟ وأخيرا ما هي نتائجه؟ إذا نحاول الإجابة عن السؤال الأول: مبادئ الإصلاح الديني وأهدافه، وأيضا ميلاد المذهب البروتستانتي. بالنسبة لحركة الإصلاح الديني في أوروبا، فهي تمت على مرحلتين. المرحلة الأولى ما بين القرنين الرابع عشر والخامس عشر للميلاد، تزعمها مجموعة من الرواد، أبرزهم جون ويكلف كمصلح ديني. إذن اعتبر أن الضرائب المفروضة من طرف الكنيسة غير شرعية، بمعنى آخر أن الضرائب اللي كانت كتفرضها الكنيسة هي غير شرعية تماما. لما؟ لأنها تؤدي إلى تفقير الرعايا المسيحيين واغتناء غير مشروع لرجال الدين أو الإكليروس. أيضا انتقد سلطة البابا المطلقة، لأن البابا كرئيس الكنيسة الكاثوليكية فكانت له صلاحيات دينية ودنيوية مطلقة، يعني كانت عنده واحد السلطات اللي هي دنيوية وأيضا دينية، كان كيجمع بين هاتين السلطتين وذلك بطريقة مطلقة. إذن فهو انتقد هذه السلطة المطلقة للبابا. على نفس المنوال، جون هاس أو يان هاس أيضا خلع صفة القداسة عن البابا. إذن بالنسبة له البابا ليس شخصا مقدسا، إنما هو شخص عادي يمكن أن ينتقده الجميع ويمكن أن يسائله الجميع. إذن فهو شخص عادي وليس شخصا مقدسا، لذلك سيتم اتهامه بالهرطقة أو الردة وإصدار حكم الإعدام عليه حرقا. نأتي الآن إلى المرحلة الثانية في الإصلاح الديني البروتستانتي ما بين القرنين الخامس عشر والسادس عشر للميلاد. إذن هذه الحركة الإصلاحية قادها مجموعة من المصلحين، منهم إيرازم في الأراضي المنخفضة، حيث دعا إلى تبسيط الطقوس الدينية للكنيسة وجعلها غير مكلفة، لأن بالنسبة للكنيسة الكاثوليكية كانت الطقوس الدينية جد معقدة وجد مكلفة على المستوى المادي، وبالتالي كانت ترهق المسيحيين. لذلك لابد حسب إيرازم أن يتم تبسيط هذه الطقوس. كذلك بالنسبة لمارتن لوثر في ألمانيا، فهو دعا إلى مصادرة ممتلكات الكنيسة، لأن هذه الممتلكات هي ليست ملكا للكنيسة وإنما للمسيحيين، وأعطى الأسبقية للكتاب المقدس. كذلك ترجم الكتاب المقدس إلى اللغة الألمانية لتقريب معانيه للألمان. لما؟ لأن الكتاب المقدس كان باللغة اللاتينية، واللغة اللاتينية كان يفهمها فقط رجال الدين. أيضا عارض بيع صكوك الغفران، لأنها كانت وسيلة لاغتناء الكنيسة وجمع الأموال بطريقة غير شرعية. أيضا نادى مارتن لوثر أيضا بالسماح بالزواج لرجال الدين. كذلك بالنسبة لهولدريخ زوينغلي في سويسرا، نادى بدوره بإصلاح الكنيسة وكشف مفاسد رجال الدين. بالنسبة لجون كالفان في فرنسا وبعد ذلك في سويسرا، دعا إلى تبسيط الطقوس الدينية على غرار ما دعا إليه إيرازم والرجوع إلى الكتاب المقدس، وهذه نقطة يلتقي معها طبعا أو يلتقي فيها مع مارتن لوثر، ونادى بعقيدة التبرير بالإيمان. ومعنى التبرير بالإيمان أن المسيحي يصل إلى الخلاص عن طريق الإيمان فقط، على خلاف المذهب الكاثوليكي الذي ينادي أو الذي يقوم على أن الخلاص هو يتحقق من خلال الأعمال المادية وكذلك الإيمان. الآن نأتي إلى النقطة المتعلقة بالكنيسة الأنجليكانية وخصائص الكنيسة الأنجليكانية. إذن حينما نتحدث عن الكنيسة الأنجليكانية أو الكنيسة الإنجليزية، لابد أن نستحضر الملك هنري الثامن. الملك هنري الثامن اصطدم مع البابا أو اصطدم بالبابا لأسباب
بعضها ذاتي وأخرى موضوعية. الأسباب الذاتية هي ترتبط برفض البابا تطليق هنري أو الملك هنري الثامن من زوجته، لأنه كان يريد طبعا وريثا ذكرا لعرش إنجلترا، وهو ما كان يتنافى مع المبادئ الكاثوليكية. وأخرى موضوعية ترتبط بالرغبة في الاستقلال عن البابا، وبالتالي فك الارتباط بالكنيسة الكاثوليكية في روما. لما؟ لأن البابا كان أيضا يتدخل في الشؤون السياسية، لذلك فلا يمكن أن نفسر انفصال الكنيسة الإنجليزية عن الكنيسة الكاثوليكية إلا ب يعني تضافر هذه الأسباب، بعضها كما قلنا ذاتي والآخر موضوعي. لذلك سيتم خلع سلطة البابا وسيتم تأسيس الكنيسة الأنجليكانية التي أصبح الملك هنري الثامن رئيسا لها، وهو ما سيسمح بانتشار المذهب البروتستانتي في إنجلترا. الآن نأتي إلى الاختلافات أو رصد الاختلافات بين المذهبين الكاثوليكي والبروتستانتي. بالنسبة للكاثوليكية هي تعتبر أن الخلاص هو يتم عن طريق الإيمان والأعمال، في حين أن البروتستانتية تقول أن الخلاص يتم عبر الإيمان فقط ومن خلاله فقط. بالنسبة للكتاب المقدس فهو مكتوب باللاتينية ويتم قراءته باللاتينية في الكاثوليكية، على خلاف البروتستانتية التي تدعو إلى ترجمته إلى اللغات الوطنية. بالنسبة للغة الطقوس الدينية فهي تتم حصرا في الكاثوليكية باللاتينية وباللغات الوطنية في البروتستانتية. بالنسبة لمظاهر الطقوس الدينية طبعا يغلب عليها الطابع يعني الاحتفالي في الكاثوليكية، في حين أنها بسيطة وغير مكلفة في البروتستانتية. بالنسبة للتنظيم الكنيسة فهو تراتبي، لأن هناك البابا، هناك الأساقفة، الرهبان وغيرهم. بالنسبة للبروتستانتية فهناك مساواة بين جميع رجال الدين. بالنسبة لوضعية رجال الدين فالعزوبة هي ضرورية في المذهب الكاثوليكي، في حين أن البروتستانتية هي تسمح بالزواج. الآن نأتي إلى النقطة أو المحور الثاني. إذا ما هي دوافع الإصلاح الديني وأسبابه في أوروبا؟ إذا يمكن أن نجمل الأسباب في الآتي. أولا إخلال الإكليروس بواجباتهم الدينية وانشغالهم بالأمور الدنيوية. إذا كانت رغبة الإكليروس أو رجال الدين هي طبعا جمع الأموال، يعني الانشغال بالدنيا وترك يعني التزاماتهم وواجباتهم الدينية. أيضا المبالغة في بيع صكوك الغفران، بمعنى أنه الكنيسة لكي تجمع الأموال كانت تبيع صكوكا للمسيحيين، وطبعا يؤدون أموالا من أجل الحصول على هذه الصكوك ونيل الغفران ونيل الخلاص. إذن فطبعا هذه العملية كانت ضارة وكانت من إحدى مفاسد الكنيسة الكاثوليكية. لذلك سنجد على أن رجال الدين البروتستانت يعني قاموا بانتقاد هذه العملية لأنها اغتناء غير مشروع لرجال الدين بمختلف مراتبهم. أيضا فرض الرسوم الكنسية على المسيحيين، وكما قلنا رجال الدين البروتستانت عارضوا هذه العملية. أيضا انغماس البابوات في الملذات وفي الشهوات، وهو ما أدى إلى يعني تشويه سمعتهم وصورتهم في نظر المسيحيين. أيضا تنافس رجال الدين كما قلنا بمختلف مراتبهم في الحصول على الامتيازات بطريقة غير شرعية، وصرف مبالغ طائلة على الطقوس الكنسية. بمعنى آخر أنه الكنيسة الكاثوليكية بالغت في الجوانب المرتبطة بالمظاهر الخارجية كعملية بيع صكوك الغفران. إذن هنا أوهمت الكنيسة المسيحيين بأنه يمكن في أي لحظة نيل الغفران عن طريق فقط دفع قسط من المال. إذن فهذا أضر بالكاثوليكية وأضر أيضا بصورة البابا في نظر المسيحيين. الآن نأتي إلى المحور الثالث وهو الإصلاح الديني المضاد. ما الذي نقصده بالإصلاح الديني المضاد؟ هو مجموعة من الإجراءات التي قامت بها أساسا الكنيسة الكاثوليكية كرد فعل على انتشار المذهب البروتستانتي. إذا المذهب البروتستانتي أخذ في الانتشار تباعا في كل المناطق، يعني في بوهيميا، في ألمانيا، في سويسرا،
أيضا في إنجلترا، وبالتالي فهنا بدأت تفكر الكنيسة الكاثوليكية في يعني الحد من انتشار المذهب البروتستانتي. لذلك ستتخذ مجموعة من الإجراءات، أهمها إنشاء مجمع ترونت. هذا المجمع أكد على سلطة البابا الدينية والدنيوية. إذا البابا هو شخص مقدس له سلطات دينية ودنيوية، إذا هذا ما أكد عليه مجمع ترونت. بالنسبة لمنظمة اليسوعيين التي أسسها الإسباني إغناسيوس دي لويولا سنة 1534، فهي اطلعت بمهمة أساسية، وهي التبشير بالمسيحية الكاثوليكية في العالم ككل، خصوصا في المناطق المكتشفة، سواء في إفريقيا أو في العالم الجديد أو في آسيا. أيضا إنشاء أو الرجوع طبعا إلى محاكم التفتيش. إذن هذه المحاكم الهدف منها هو تصفية الحركة البروتستانتية واجتثاثها، وهو ما سيؤدي إلى اندلاع طبعا الحروب الدينية في أوروبا بين المسيحيين الكاثوليك والبروتستانت. أخيرا لجنة الثبت. هذه اللجنة مهمتها الأساس هي فرض وصاية يعني معنوية على البروتستانت من خلال يعني منع انتشار كتبهم في صفوف العامة. إذن هكذا يمكن أن نقول على أن الإصلاح البروتستانتي وكذلك الإصلاح الديني المضاد الذي قامت به الكنيسة الكاثوليكية كرد فعل على ميلاد البروتستانتية وانتشارها سيؤديان إلى اندلاع الحروب الدينية في أوروبا. لذلك يمكن أن نطرح هذا السؤال كامتداد: إذن ما هي باقي مظاهر التحولات السياسية والاجتماعية بأوروبا خلال القرنين الخامس عشر والسادس عشر للميلاد؟ إذن هكذا نكون أعزائي قد أنهينا هذه الحصة. أتمنى أن تكون حصة مفيدة وماتعة في الآن نفسه، وموفقة في تبليغ مضامين وعناصرها الأساسية. طبعا إذا كانت لديكم أي أسئلة أو استفسارات يمكن لكم أن تتركوها لي في التعليقات حتى أطلع عليها وأجيب عنها في حين بحول الله. والقاكم في حصة قادمة بمشيئة الرحمن ومع موضوع آخر، فإلى ذلكم الحين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.